Assalamu alaikum. This is Dima from Khidmat. Now I am standing here in this area, in the center area of Gaza City in Deir al-Balah. As you see, there is a lot of destruction. There is a lot of home destroyed. There is a lot of families killed here. So Al-Khidmat decide to help all these people, especially in Deir al-Balah. As we see, we have here flour. The flour is the base thing in any home. So inshallah, we will provide the tent in Deir al-Balah to give them all this flour for who need it, because we are Palestinian and we need to help all the people in Gaza, especially in Deir al-Balah. So thank you so much, Al-Khidmat. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا عمو؟ الحمد لله يا عم. إن شاء الله بخير. نحمد الله. أنا من مؤسسة خدمات. حياك يا الله. إن شاء الله اليوم جايين نساعدكم بكيس طحين. إن شاء الله. الله يخليك يا رب. دعواتك. يا رب. يسعدك وناولك اللي في بالك. الله يخليك يا رب. الله يخليك. حبيبتي. Thank you خدمت for this. أنا ديما من الخدمات. إن شاء الله اليوم جايين نساعدكم في كيس طحين. حياك الله أهلا وسهلا. إن شاء الله لقدام هنوفر لك شغلات كثيرة. بارك الله فيكم وزاد حسناتكم إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، يعطيكم العافية. أنا بشكر خدمة باكستان إنها وفرت لنا الطحين، لأنه إحنا فعلا هنا في غزة في دير البلح محتاجين لطحين، ما عندناش طحين ولا عندنا خبز، وبارك الله فيهم إنهم قدروا يوفروا لأولادنا القوت الطحين، لأن أولادنا أنتم شايفين إحنا في حرب ومش قادرين نشتري طحين، وفيش الواحد معاه مصاري يشتري طحين، وبارك الله فيها خدمة باكستان إنه وفرت لنا الطحين لأولادنا، جزاهم الله كل خير. نشكر خدمة باكستان على تقديم هالطحين إلنا، وإن شاء الله ربنا يقدركم وتضلكم مستمرين معنا وتدعمونا.